هاد الحادثة الاخوان وقعت في الولايات المتحدة الامريكية، فيدخلوا افراد الشرطة باش ينقذوا واحد الراجل والزوجة ديالو معاهم دري صغير. السيارة ديالهم وقعت في هاد الضايه هادي. مشكلة ان البيبان ما يبغيوش يتحلوا، غيضطر واحد فيهم يدخل من السرجم باش ينقذوا، surtout الدري الصغير بقى حاصل في، خصهم يحلوهم داك الكرسي الخاص بالدراري الصغار. اما هاد الحادثة ديال ديك الاله باش كيديروا تنظيف النوافذ في العمارات والابراج العالية غيوقع فيها مشكل، وشوف كيفاش غتبقى دير بهم. المشكلة الناس العمال اللي خدامين فيها باقيين حاصلين فيها، حتى انها غدور وداك السيد غادي يبقى شاد واخا هكداك. ما عرفتش الصراحة كيفاش سالا هذا المقطع وكيفاش وقع لهاد الناس اللي خدامين فيها. شوف هنا هذا الراجل، هاد الحادثة وقعت في الصين. هاد خونا يعلم الله شنو بينو وبين الزوجة ديالو، والمشكلة ان معاهم الدري الصغير. اللي عنده شي مشكل مع الزوجة ديالو يحلو في البيت ديالو بعيد على الدراري الصغار. هاد الفيضان شوف كيفاش غيدير لهاد القنطرة. وهاد الحادثة وقعت في الأرجنتين. شوفوا التهور والبسالة كما كنقولوا في السياقة فين كتأدي. هاد خونا حفظو الله بغا يدوز بين هاد جوج كاميوات، ساعة جاب الربحة. هاد الحادثة وقعت في ولاية كاليفورنيا في الولايات المتحدة الأمريكية، سماوها ميني تسونامي. شوف المسافة اللي غادي تضرب ديك الموجة، شوف شحال غادي يبقى غادي. سبحان الله، لا قوة إلا بالله. شوفوا معايا هاد الشرطي في هاد النقطة ديال المراقبة شنو غادي يوقع ليه. هذا واحد المسرح في الهند، سينما، واحد السينما كانوا كيتفرجوا في شي فيلم، ما عرفتش الصراحة علاش داروا هاد الشيء، واش حيت عجبهم الفيلم او لا، غير ما عرفتش شنو السبب. بداو كيستخدموا ديك الالعاب النارية وسط السينما، ولا يمكن تاثروا بشي لقطة في الفيلم وبغاو يديروا بحال هكا. هذا واحد الزلزال، مقطع ديال واحد الزلزال في الفلبين. شوف سبحان الله القدرة ديال الله سبحانه وتعالى، البشر كيبقى يتجبد ويقول انا وانا. شوف غيبان لك كلشي كيجري، كلشي خايف، كلشي كيغوت. سبحان الله، لا اله الا الله، اللهم انا نسالك من فضلك ورحمتك فانه لا يملكها الا انت. شوف ديك القروه في العمارة كيفاش غادي تهبط، هزه ارضية بسيطة، يعني في دقائق ولا في ثواني معدودة. شوف كيفاش كترد بنادم. شوف القوة ديال هاد الفيضان كيفاش غادي يدير في هاد العمارة. هادي في منغوليا يمكن. شوف كيفاش غادي يدير في السيارة، شوف القوة ديال الله سبحانه وتعالى. لا إله إلا الله. شوف القوة ديال الله سبحانه وتعالى. هذا واحد الشجار وقع بين الجماهير ديال الأرجنتين والبرازيل. غتدخل الشرطة البرازيلية، ميسي كيتفرج. راكم عارفين الشغب ديال الملاعب surtout في دول أمريكا اللاتينية. هذا الماتش تاجل، كنظن كان في الاقصائيات ديال كاس العالم، وتم التاجيل ديالو بسبب هذا الشغب اللي ناض في المدرجات. شوف الشرطة البرازيليه كيفاش غتدخل هنا في هذه الحادثة ديال الشجار اللي كان وقع بين مجموعة ديال الشباب. هذا واحد الانفجار وقع في واحد المنزل، كانت جات الشرطة الامريكية حيت عندها واحد الرخصة بالتفتيش ديالو. وهنا الكلاخ بعينيه، هذا بغى يطفي واحد العافية اللي كانت شاعله في واحد ال poteau ديال الضو بالماء، غيرش عليه المرة الاولى والثانية والثالثة حتى غيجيب الربح. هذا انفجار ديال واحد الصهاريج ديال الغاز، تقريبا واحد 60 طن ديال الغاز. شوفوا القوة ديال الانفجار كيفاش دايرة. لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم الاخوان، اللي عجبكم المحتوى ما تنساوش تدعمونا ب like واشتراك في القناة، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.